أن هيأ لنا فرصة نكون فيها في عرين العلم والنور والبركة، عرين مولانا الشيخ محمد نواز رحمة الله تعالى عليه، حيث نسبح في بحر من الأنوار، أنوار علوم القرآن، وأنوار علوم السنة المطهرة، وأنوار علوم الفقه وأصوله والتفسير والسيرة وعلوم الآلة، بما تحويه هذه العلوم من تراث عميق وأشخاص قد سمت بهم هذه الأنوار وشرفوا بها إلى أن أصبحوا سادة يقتدى بهم وتذكر أسماءهم إلى يومنا هذا. ولا شك أن فضيلة الشيخ محمد نواز رحمة الله تعالى عليه، الذي كان على نهج السلف الصالح رضي الله تعالى عنهم أجمعين، والذي قد يكون البعض من الجالسين قد رآه وتشرف بخدمته والتتلمذ على يديه، فهم أعرف بأحواله مني، لكن كما قالوا قديما: الأثر يدل على المسير، الأثر يدل على المسير، وهذا أثره رحمه الله تعالى. مدرسة وأساتذة وطلاب علم وأئمة وخطباء ودعاة وقضاء، الحمد لله رب العالمين. لا زال المسلمون في أصقاع الأرض ومنذ صدر الإسلام لهم عناية خاصة بتعظيم العلم وأهله. ولا شك أن سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه وارضاه، وهو حبر الأمة وترجمان القرآن، قال قولا عندما ركب سيدنا زيد بن ثابت دابته فأخذ بخطامها، فاستعظم ذلك الأمر على سيدنا زيد، فقال له: أتفعل هذا وأنت من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ فكان جواب سيدنا عبد الله بن عباس يترجم هذه الصورة التي نحن فيها الآن والحالة من تعظيم العلم وأهله. قال له: هكذا أمرنا أن نفعل بالعلماء. من المتكلم؟ عبد الله بن عباس. من أين أخذت هذا الكلام؟ وكما نعرف الأساتذة وطلاب العلم، الصحابي الذي يشهد الوحي والتنزيل إذا قال أمرنا بكذا فله حكم المرفوع. من أين استقى سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه وارضاه؟ هل أمره النبي صلى الله عليه وسلم بقوله عظموا العلماء، أم أن هناك آية تشير إلى ذلك؟ والجواب نعم. جملة الآيات التي يعرفها ترجمان القرآن أكثر من غيره من المسلمين قاطبة، لا شك أنها أشارت إلى هذا الأمر، فجعلت هذا الفعل يصدر من ترجمان القرآن الذي كان يتهجد بعض الليالي مع النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في بيته، وقد نال من البركة ما نال رضي الله تعالى عنه وارضاه. في المقابل العالم الذي يستحق التقدير ويعرف لأهل الفضل
فضلهم. ماذا أجابه سيدنا زيد بن ثابت رضي الله عنه؟ قال: أرني يدك. يقول: فأخرج يده سيدنا عبد الله بن عباس، أخرج له يده فقبلها زيد بن ثابت. قال: لما فعلت هذا يا زيد؟ قال: هكذا أمرنا أن نفعل من أهل بيت نبينا. نظرتم؟ هذا الرعيل الأول. لا نتكلم عن أناس عاشوا بيننا أو ماتوا قبل فترة بسيطة، لا، نحن نتكلم عن أصحاب النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، خير من فهم كلام الله، وخير من فهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعبارة مختصرة: خير من فهم مراد الله ورسوله. الله سبحانه وتعالى سلى رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم بذكر القصص والأنباء التي كان عليها الأنبياء والرسل السابقون، فقال تعالى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. والنبأ كما قال أهل اللغة باختصار: النبأ أهم من الخبر. لماذا؟ النبأ فيه شيء عظيم، لذلك قال تعالى: عما يتساءلون عن النبأ العظيم قل هو نبأ عظيم إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، يعني خبر عظيم. ولا شك أن أخبار الأنبياء التي كان يخبر الله بها نبيه لم تكن أخبارا عادية، لأن القصد منها تثبيت فؤاد النبي صلى الله عليه وسلم وتسليته على مصابه وتحمله أعباء الرسالة، وكذلك هي الأمة إلى قيام الساعة. فلا شك أنها ليست أخبار عادية، بل هي أنباء عظيمة أهم من الأخبار. وإذا كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قد ثبت الله فؤاده الشريف وهو أشرف الخلق، بل هو أشرف من الأنبياء أنفسهم، وهو أكمل وأفضل وأعلى وأجل منزلة من الملائكة والأنبياء والمرسلين والناس أجمعين. فلا شك أن ذكرى أهل العلم والصالحين تنفعنا، لذلك جاء في حديث فيه رائحة الضعف: أكثروا ذكر العلماء فإن ذكرهم بركة، أو إن بذكرهم تنزل الرحمة. نعم، ونحن نستقدر رحمة الله سبحانه وتعالى في هذا اليوم، إذ نستذكر مآثر هذا الرجل الذي عاش وأفنى حياته في خدمة العلم وأهله، مع الأدب التام الكامل لأهل الفضل ولأشياخه، ومع سيرته الحسنة وعبادته وتدينه، فكان حقيقة صورة للعالم الرباني. استحق أن يطلق عليه لقب بحر العلوم. بحر العلوم الظاهرة والعلوم التي تتعلق بالقلب. والحمد لله سيرته معروفة لديكم، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يلحقنا بهم وأن يفيض علينا من أنوارهم وبركاتهم. وهذا اليوم المبارك الذي
تمر علينا فيه ذكرى وفاته رحمه الله تعالى تجعلنا نقف وقفة إجلال وإكبار في قلوبنا قبل أجسادنا لهذا العالم الذي ترك هذا الأثر من أولاده وطلابه وأساتذته، فرحمة الله تعالى عليه. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم النفع بأولاده وطلابه كما أدام النفع به وبأشياخه، إنه سميع قريب مجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.